تركت زوجي كرمال الداعم اللي بيدعمني على ال live. هذا الشخص كتير ساعدني بحياتي. الداعم عطاني سيارة، عطاني بيت، عطاني كل شيء أنا كنت بحلم فيه. ما في أرجع لزوجي، ما بقدر أعيش العيشة اللي كان معيشني إياها، ما في أرجع للفقر. زوجي هو اللي سمح لي إني أفتح live وأطلع مع الناس، وهو كان بيعرف إنه هيدا الداعم هو اللي عم بيبعت لي مصروف البيت. وزوجي كان المستفيد الأول من علاقتي بالداعم. ما كان عنده مشكلة إنه في رجال غيره عم بيصرف على البيت، وما كان عنده مشكلة إنه في حدا غيره عم بيساعدنا وعم بيصرف علينا كلنا. قررت أتركه وما كفي معه. تعلقت بالداعم، حبيته وتعلقت فيه. اضطريت أفتح live مع الناس.